فقرة هيلث مشاهدينا بتنطروها كل تنين مع دكتور حنينة أبي نادر، ومثل العادة باب الاتصالات مفتوح أمامكم لأي استشارة طبية ضمن الموضوع. هلا أكيد إذا واحد عنده استشارة وبده ياخذ رأي دكتور حنينة ما بيأثر. أهلا وسهلا فيك دكتور، كيفك؟ يعطيك العافية. بونجور. الله يعافيك. اليوم موضوعنا هو السعال، فلكل الناس اللي عندها مشكلة بالسعلة مش عارفين أساسها مصدرها، ممكن تكون مزمنة، أكيد ما هيك تستحوا تتصلوا فينا على الرقم يلي رح يقطع قدامكم على الشاشة وأسئلتكم بجاوب عليها دكتور حنينة. خلينا نبلش بالسعلة يلي هي حساسية. شو اللي ترجل تبعها؟ شو اللي بخليها تبلش؟ هلا فينا نحن فاذا نقسمها لالرجيك نون الرجيك. اكيد اللي عنده رب بيكون اكثر ضمن الالرجيك. التريجرز تبعها حيلا شيء هو عمل فحص دم، لانه بنسال انه في فحص دم وممكن يبين علينا بولنز او دست او مايتس، يعني اشياء بالجو، الغبار، اذا راح على الحقل بيعرف حاله اكثر، فات على بيت قديم، دونك هو بيعرف حاله من هالناحيه. ولكن كثير مهم نعرف انه مش كل سعله هي ضمن الالرجي، فيها تكون بنسميها نون الرجيك. في عندنا الفيزوموتور رياكشن، فيها تكون نون الرجيك. شو يعني؟ يعني مثلا انا نزلت على بيروت، اجت دخنه من السياره سموك ايريتنت مثير، هيدي انا عملت رياكسيون، بس اصلا رح اعملها حتى كل الناس ان عندهم هالالرجي او ما عندهم، لانه هيدي اول شيء لانه خطا شائع. بيقول لك عندي الرجي على الشغله، لا، انت عملت رياكسيون، لانه هو السعال هو شو بلانش، هو رياكسيون ريفلكس للحمايه، لتطلع الشيء ما لازم يكون بالرئه. دونك هيدي نقطه كثير مهمه نبلش هون. وهلا بنشوف السعال على الكولد ويذر، يعني واحد بتشوفيه عم بيعمل كل الوقت صوت كثير هون، اذا حتى لو عنده او ما عنده العوارض، اذا لوزه كبروا بتشوفيه كمان بيصعد. كثير مهم نعرف انه السعال مش كله الرجي او مش كله فيروس، فيها تكون اكيد كثير اشياء ثانيه. بنسمع في سعله ناشفه، سعله رطبه، سعله من الزلاعيم، سعله من الصدر، كيف التفرقه بيناتهم؟ الناشفه اكثر بتفكري رفلو مثلا، اوكي. الناشفه اكثر بتفكري ربو، اوكي. اكثر بتفكري obstructive sleep apnea، يعني واحد عم بينام وعم بينقطع نفسه وعم بيشنخر كثير ونشف. اوكي. هدول اكثر. هلا اذا هون عم نحكي نحن، اذا حكينا مزمنه اكثر من شهرين. هلا بخصوص البرودكتيف، يعني برودكتيف مشكلتك انه انتبه، يعني ما في انه اذا برودكتيف دغري بشخص، بس اكثر انفكسيون، اكثر يعني نيموني او شيء، عرفتي كيف؟ ننتبه هون عند كمان المزمنه شيء اسمه الكرونيك برونكايتس. بتشوف المدخنين كثير وبيكبروا بالعمر بيعملوا مرض انسداد رئوي المزمن، يكون هون عندهم اياها برودكتيف. بس كيف؟ فيها تكون ثلاث اشهر عن فرد سحبه، بالسنه على سنتين مثلا. وفي عندنا انواع نمونيا ببلشوا سعله ناشفه، لوبر نمونيا، يعني منطقه وبتصير برودكتيف. هي بتتحول اصلا، اوقات بتسمع ببلش سعله حساسيه او سعله ناشفه، وبعد كم يوم بتصير فيها يعني بتحسها ميوكس اكثر، بتحس فيها. هي هيك بتنقل ولا غير فيروس؟ ممكن هلا فيها تكون فايرال، فيها تكون فايروس تصير بكتيريا وتنقل، وفيها تكون بكتيريا وتنقل، وفيها تكون نون الرجيك ايوزينوفيليك، يعني هو عنده نوع من اللي بده بخاخات الكورتيزون. يعني كله هيدا حسب التشخيص، حسب الفحوصات اللي بنعملها، ولكن ما بنركز كثير على الموضوع وبنسال كثير، بنعتمد اكثر على فحص السريري، على الاسئله وعلى صوره الصدر اتسترا، وممكن فحص دم. اوكي. السعله الناشفه تعالج فورا، السعله اللي هي رطبه خليني اسميها بننطر عليها ولا كمان لازم تعالج؟ كله لازم يتعالج، خاصة انه عندك كبار بالعمر لما يسعلوا كثير بقوة ممكن يأذوا الرواية، ممكن يجرحوا حالهم، ممكن يغيبوا عن الوعي، يدوخوا، يتضايقوا. أكثر شيء نحن بنحس حالنا انه بنستحي يعني قدام الناس، لا كله بده يتعالج. ليه؟ لأنه بالنهاية بيجي لعندك أكثر شيء أوقات انه بيقول لك صار لها أكثر من 3 جماع، سب أكيوت 3 جماع ل8 أسابيع، أوقات لا بيجي لعندك صار لها شهرين. هون بدك تشوفي معه مرور حدا اللي بينطر شهرين عم يسأل؟ ايه، كثير ناس بيجوا عندك بيقول لك صار لها شهرين، بيكون طول باله وبيكون عم بيعالج غلط. يعني مثلا اذا رفلو، اذا ما عالجت رفلو شو ما اخذت ادويه ما راح تشيلها. اذا مثلا upper airway cough syndrome يلي هي بوست نازل دريب، تشرحها للمشاهد، يعني بيصير في افرازات من وراء المنخور، سينوسيت، الرجي كرونيك، انفكسيون كرونيك، كثير اسباب بينزلوا، وكمان بيعمل اذا بدك هيدا السعال، والا الالرجي والربو. فتنا بالسي او بي دي، مرض انسداد رئوي المزمن اللي كثير بركز عليها. وبالنهايه نحن بنقدر بسهوله نشخص
نعم. اوكي. عم نشوف رقم التليفون دكتور على الشاشه 01 491 703 لاي سؤال بتحبوا تطرحوه على دكتور حنينه. سؤالي انا كان لانه في مدرسه بتقول انه لا لازم الميوكس تطلع، ولانه بعض الادويه بتخليها بقلب الروايه. مضبوطه المقوله؟ هل يا ترى في ادويه لتصريف الميوكس او لا بيظهروا لحال؟ بتاخديهم بيضربوا الميوكس. اوكي. الميكوكاينetics بيساعدوا انه يطلعوا. اكيد مقسمين العيال انتيتاسيف وكلهم. انا بعطيهم صراحه حسب الحاله. مثلا ما فيك تعطي الافضل ما تعطي سينيكود واحد عنده حراره عم يعمل برودكتيف كاف. في انا بعطي اذا برودكتيف نون برودكتيف بعالج بامور ثانيه. انما لا، في اوقات بالصغار بالعمر بنطول بالنا ومن ثلاثة هو عم بيحمي حاله كذا. كبار بالعمر لأنه ما بدك يصير عندهم اختناق تنفس، لا ممكن نعطي فيزيونير، نعطي بخات بالمناخير، نعطي هودي الاشياء اللي بيريحوه. اوف كورس وي هاف تو، بس ضروري ساعتها نحن نعرف بالاستوار تبعنا شو. انما مش على طول دغري من اول نهار واجريسيف، ما في لزوم. اوكي. السالة بتخوف لانه دغري بنفكر نحن بالروايه، انه الروايه معقول يكونوا مسكرين او فيهم انسداد يعني. نسمع اذا ويزينج ربو بخاخات برونكودايليترز. اذا الصغار كمان ما ننسى انه اوقات البخاخ كل شيء بخاخ بيريح فيزيومير. يعني عندنا كثير اشياء. ادويه السعاله تحت السنتين بننتبه، من سنتين لل50 بننتبه الربو. يعني الاعمار بتفرق، عند الصغار اكثر من شهر هي كرونيك، عند الكبار شهرين. اذا بدنا نعمل جروسو مودور، انا شو بهمني بالصدر؟ ما يكون في شيء خطر. شيء بده يصير خطير. أوكي. هو عنده ربو وعم بيحضر، فانا اذا بسمع ويزنج دغري اي انترفين. هلا برونكيكتاسيس عند الكبار بالعمر كمان بيصيروا انفلامد ووايدن، بيعملوا كثير ميوكس. هون كمان نحن بدنا ننتبه، ممكن نطلب فحوصات بريمير فانكشن تيست نشوف اكثر شو عم بيصير. حتى الانسداد الرئوي مقسوم انفيزام وكرونيك برونكايتس. كل وحده كمان بنرجع عم نحكي عنها شيء ويكون هو ضعيف ناصح. هدول ضروري اذا بدك تفوتي بفحوصات ننتبه. ولكن اخطر شيء انا بالنسبه لي واحد فوق ال50 تف مدخن وتف دم. اوكي، هيدي بالنسبه لي علامه ريد فلاج. معنا اول اتصال. صباح الخير. الو بونجور. بونجور يا هلا، تفضلي. بقدر احكي مع الدكتور اذا بتريدي؟ يلا تفضلي عم نسمعك. بونجور حكي. ايه اهلا. مجرد سؤال بس. انا بسعول بس مش كثير، بس لما اسعول ابيض. اوكي. دغري بيطلع. يعني ما بدي مثلا اعمل افور. اوكي، يعني في حراره، خسرت وزن، لا ابدا طربقه صدر؟ لا وبتصير وبتروح وخلاص؟ خلاص انا ما بعمل شيء. بعدين اوقات مثلا عم بحكي او عم بقرا شيء فراكسيون دو سكوند بينقطع نفسي ورجع بس عم بيروح خلص ما في شيء. دكور. خلص سمتايمز نحن اصلا بجسمنا بنعمل 100 ملي ميكوس، يعني اصلا 100 ملي افرازات بيكونوا طبيعي ما بنحس فيهم يوميا، وفي قسم منهم بنرجع بنبلعهم. يعني تقريبا 10% منهم بينبلعوا بدون ما نحس. الفكره انه نحن اصلا بنعمل هذه الافرازات. اذا هي بحالتها عملتها مره اكثر، يعني في ناس بيقعوا الصبح بعطسوا ينصموش خلص. اذا هي بحالتها هيك ما عم بتضايق او بتصير قليل وكذا. هلا اوف كورس اذا مدخنه وفوق ال50 انا بروح له دوز سي تي سكان للروايه. دكور. بس السماعه بتضلها بالنسبه لي على الصدر هي اهم شيء. هي تتشوف اذا في صفيره، هيدا اللي نحن او صفير او اشياء ثانيه، رونكاي، ويزنج، اني كاين. في ما ننسى في ناس بيسعلوا بيكون عندهم تضخم بالقلب. وهدول كمان بيوعوا بالليل او بيتضايقوا بيفوتوا اكثر على التواليت، نوكتوريا اتسترا. ففي يكون كل هالمنطقه. في ناس بيسعلوا جلطه بالرئه بالمينو امبوليسم، بس تكون فجاه اكيوت وسيفير. قلت انا تفه الدم بالنسبه لي ريد فلاج، دغري بفوت انفستيغاسيون. اهم شيء يضلوا ستابل المريض، الساتوراسيون منيحه. الكبار بالعمر بنذكر انه فيهم ما يعملوا تشات البرد والحراره، بالعكس فيها توطى الحراره، وما يعملوا شوك سبتيك، نعالج بسرعه. في يكون العلاج دعم وسيمتوماتيك، في يكون علاج انتيبيوتيك، وفي يكون اشياء ثانيه. الريق اوقات وقت يكون زايد عن حده او اقل من ما مفروض ينفرز كمان بسبب سعله. هي حقيقة الافرازات ورا ما نقولها تسبب سعال كرونيك، واذا بتضل وما بنعالجها بفيزومير وبالكونجستيونون ديكونجستيونون يعني. وعندك انا بالنسبه لي بضرب كل شيء فروم هيد تو تو، لانه اكثريه السعالات المزمنه هيدي بتصور اهم مساج بسائل الحلقه هن اكثر من سبب.
فاذا الماجوريتي تبع السعال المزمن هو اكثر من سبب. ونحن هلا عم نسمي الاسباب الكومن والموجوده وكذا، بس ياما بنشوف اسباب ما بتخطر على راس الناس، من الاناتومي، من السينوزيت للزلعيم، حتى الزانكرز ديفيرتيبريم، يعني بيطلع له باوتش على زعيمه بيكون في ريحه. ما ننسى عند كمان اللي بيجوا من افريقيا اوقات السود كذا ممكن يكونوا معرضين اكثر للسل. يا ما شايف حالات سل بيطلع غدد لمفاويه ليمفادينوباتي. انا هيك شخص أوكي. الغدد الليمفاويه اللي ممكن تطلع ليمفادينوباتي. اوقات الواحد بيعرق كثير اكثر بالليل، هون بتعتلي هم. انما عند كبار بالعمر بشدد علاج السعال من وراء النمونيا ولا او موسم. نعم. بابكر شيء ممكن بلانش. كمان اتصال. صباح الخير. الو. عم نتلاقى اتصالاتكم مشاهدينا للفقره المخصصه مع دكتور حنينه ابي نادر. صباح الخير. الو بونجور حبيبي. بونجور يا هلا. انا عم بحضر تلفزيون، سمعت الدكتور عم يحكي عن الثعلب. نعم. انا عندي حزوقه، ممكن يساعدني بالحزوقه؟ يلا. هيكابس حزوقه شنو فينا المزمنه. نعمل؟ ايه عن جد انا شايف حزوقه من ورا ولا شيء، شايفها من ورا طريقه انا الاكل شايلي الغليظ. اوكي. شو ما شايفها من ورا اكلت بحوزه الجمعه، بضل الجمعه محوزه، مش انه بالساعه كمان. شايفها كمان في مجال. في شيء مشاكل قلب؟ بس في مشاكل قلب ولا بس المصران؟ روحي في مشاكل قلب كمان ولا بس المصران؟ أقول المصران الغليظ وكبوه من 3 سنين تقريبا. اوكي. صار لي سنه واكثر شوي. شو ما اكلت بحوزه، هلا بحوزه. طب اخر سؤال، شو اللي بيزيدها شو بينقصها؟ جمعه وجمعتين بتضل اوقات بتهلكني، ما فيني احكي زعرين. من بعد الاكل بتبلش الحزوقه ولا كل الوقت؟ يعني بتتناول طعامك بتبلش الحزوقه ولا كل الوقت؟ مش عم بسمع. من بعد ما تتناول طعامك بتبلش الحزوقه ولا كل الوقت؟ كل الوقت الحزوقه ولا بس بعد الاكل؟ يا ستي على طول ليل نهار، مش حوزه شو. اوكي. بضل ليل نهار حوزه على الجمعه. يلا خليه يقول لك دكتور حنينه شو التعليمات لهيدا الموضوع. المعده كل المنطقه ديافراغم فيها تكون قلب، فيها تكون ايديوباثيك ما بنعرف شو السبب، فيها تكون يتعايش معها، فيها تكون حسب هو شو عم بياخذ ادويه، كيف عم بياكل، التكنيك، نوع الفود تبعه، الايج. sometimes اذا ستيبل خلص نتعايش مع هذه الحاله مزاجي، بس ما في دواء. في لايف ستايل وعلاج السبب، وعلاج السبب بده تكنيك. انا حدا كبير بالعمر I do everything. اوكي. everything يعني بفوت في سيستم. منتبه كمان على طريقه الاكل، ناس عم تاكل بسرعه، ناس عم تاكل على مهله، دونك الستريس، دونك بس اوقات باكثريه الحالات بتكون مش خطره. مش خطره الحمد لله. وسم تايمز بنقول انه نقزه او اشرب مي كذا. سو اباوت ذا ستومك، المعده، الفيلينج تبعه. اذا بيجي عندي على العياده بنساله، بيكون في شيء اكيد باللايف ستايل تبعه ممكن يخفف من الحزوق. اذا بتحب تتوجه عياده دكتور حنينه ابي نادر طبعا بانطلياس صح؟ على الطريق العام. كمان رقم الدكتور تحت الهواء، فيك تتواصل معه لا يكون عندك استشاره. بس اكيد الكومبريشن، الابدومينال كومبريشن اذا نفخ بطنه كمان ممكن تزيد من الحاله. يعني ما في دواء هلا ما بنعطي ادويه، بنعالج السبب، وفي اوقات ما بنلاقي السبب حقيقه. وبس تسالي كثير اسئله بالعياده، بيكون في شيء وعم بيعملوا غلط. نبشه، يمكن عم بيأرجل، يمكن عم يشرب مي، يمكن عم بياكل بسرعه، يمكن سمول ميلز، تايب اوف فود، هيلثي نون هيلثي. بس انه هي بشكل خاص شي نهار بنعمل شمام، بنعمل حلقه بس فاذا على الهيكابس، اي متى بيكونوا سيريس، اي متى بيكونوا عادي. بس لاكثريه الحالات منا امتى بنلجا دكتور لايقاف السعله بكورتيزون؟ يعني بناخذ جرعه كورتيزون لنخلص من هي السعله اذا عندنا مش نون ازماتيك. شايف حالات يعني ايوزينوفيليك سيندروم بالسبيوتم، اذا عملت فحص بتكون في عندي ايوزينوفيليا عاليه. حالات كثيره متقدمه فيها تكون حتى من السي او بي دي، قلنا مرض كرونيك اوبستراكتيف بلمونري ديسيز. يعني شايف هول الحالات لا بدهم برونكو دايليتر تخفيف الانفلاماسيون. ليش بنربوا؟ هو شو بيعمل؟ هايبر سكريشن، هايبر رياكشن يعني، وانفلامد هيدا، وبيرد اكثر
يعني ساعتها نحن عندنا هون بدك تعالج الانفلاماسيون بالكورتيزون، بدك تعالج توسعي الوايدنت لانه بتفوت الهواء مرتاح بمجاري الهواء اتسترا، ويخفف ريسبونسفنس يعني الكورتيزون صعب نضلنا عم ناخذ منه، حسب اوقات نعطيه على شهر، اوقات نعطيه افي دوزيتو، في كذا نوع كورتيزون، في بتوصل للحب الكورتيزون حسب كمان الفحوصات اللي بتعمليها قد السيفيريتي تبعه، ولكن ممكن تكوني من انهاليشن لفتره، ممكن لمدى الحياه، وممكن في منهم بينعطوا دواء بيلز يعني بالاخر. في كثير ادويه البيس تبعها اعشاب، تنصح فيها؟ اعشاب ممكن سموث مثل حتى السوس الليكورايز بخفف، يعني هيك كلها بتكون نوع من انه بتسمعي حطيت شويه سكر مع نعناع، جينجر، شويه عسل، حامض، كله هيدا السموث الايرويز ممكن تخفف وتريحه على فتره. اكيد اكثر شيء مثل ما قلت من شوي انه بفوت حمام سخن بتطلع البويه وبيتنشأ، اذا بدك البخار ممكن اكثر شيء كمان طبعا تريح. نحن بفتره الشتاء بتخوف لانه ممكن يكون عندنا بسبب الفيروس تغيير حرارات، تكون الدافي بتلعب الساعه، ممكن اعطس اكثر، وحتى الكولد ويزر بحد ذاته هو irritant، يعني هو اذا بدك بخلينا بخطخط المنطقه، بخليها تعمل رينوري. اهم شيء وقتها نسهر نحط ايدنا لا مش ايدنا، ونسهر هيك على الكوع، هي التكنيك على الكوع والعطسه كمان على الكوع اضبط شيء، لبوس اوف ذم، لا هيدي غلط، بتعملي هيك ترجع بتسلمي على الكل. بس ولكن ننتبه كمان الرفلو اوقات 50% مش الدواء، الانتي فلاكس ينام يعلي شوي مخديته 12 سم، ما ياكل قبل 3 ساعات ما ينام. في ناس الضحك بتخليهم يسعلوا كثير، اكيد لانه الريفلكس العضلات اذا عنده شويه ارنيه او ما عنده، الضحك بتخدخد الواحد والستامك ريلاكسيشنز ماسلز اتسترا تو دو مور ريفلكس، اكيد بتحسي اوقات هاربون. انا شخصيا بس اضحك كثير بصير بس بتكون تمبرلي، مش ضروري بنعالج وبنعمل فحوصات اتسترا. اخر شيء ننتبه انه اذا ما في يكون في شيء بوليب طالع شيء بالمناخير، عم لك الاسباب ما بتقعد تخلص بالصدقيله بلانش، بس ولكن كل واحد فوق ال 40 وعنده اكثر من 10 سنين سعال ورا الرفلو بدنا نعمل نادور. شكرا لك دكتور حنين ابو نادر على هالحلقه هيك اللي فيها كثير افكار عن موضوع يمكن نفتكره كنا بسيط سعلي وبتروح، لا لازم نتنبه لهيدا الموضوع. فاصل مشاهدينا ومنتابع.